اجاني كتير تعليقات فرجينا المعمول وكيف طلعت النتيجة. رح افتحهم قدامكم وشوفوا شو هالمعمول الغير شكل. بالنسبة لحشوة التمر، كل كيلو تمر بحط له 200 جرام زبدة وملعقة صغيرة sucre vanillé. شوفوا من العجينة، ليكو كيف بتفت فت، غير شكل. ليكو ليكو بتجنن بتجنن. وتما يلزق المعمول بالقالب، غطوا القرص بطحين فرخة أو سميد ناعم ورجعوا حطوه بالقالب وشوفوا كيف ما بيلزق. روعة. ليكو ليكو العجينة، شوفوا ما العجينة تفت فت. فوتوا على YouTube channel نفس بالطبخ واحضروا الفيديو كيف تعملوا أطيب معمول ممكن تذوقوه. ما بننسى شو نفس بالطبخ. I love you all.